اهلا بيكم معانا النهارده. هنبدا اول درس في الفلسفه الثانيه ثانوي بعنوان طبيعه الموقف الفلسفي. هناخد مع بعض النهارده اول 3 حاجات: ايه مفهوم الموقف الفلسفي، ايه الفرق بين الموقف الفلسفي ده عند الانسان العادي وعند الفيلسوف، واخر حاجه هي خصائص الموقف الفلسفي. تعالوا نشوف مع بعض ايه الموقف الفلسفي ده. بنلاقي انه في مواقف كتير قوي بتحصل في حياتنا كل يوم. في ناس بتعدي المواقف دي مش بتقف قدامها وتقعد تفكر في انه الموقف ده بيحصل ليه ومقصود منه ايه، وفي ناس تانية مش بتعمل كده، بتقف تفكر قدام الموقف ده، تقعد تتأمله هو الموقف ده ليه، طب ايه المقصود منه، طب نحله ازاي. وهو ده بالظبط الموقف الفلسفي الناس التانية دي بتعمله. الموقف الفلسفي باختصار هو اتجاه او توجه عام عند الشخص المتفلسف ده او عند الفيلسوف، بيفسر بيه الاحداث والحاجات اللي بتحصل في الحياه، وبيكون متاثر دايما باهتماماته واولوياته ودوافعه وشخصيته، وكل موقف فيه طريقه مختلفه. يعني هو كل ده بيأثر عليه، بيبتدي يفسر كل موقف بيحصل ليه. في ناس رأيها انه الموقف الفلسفي ده بيبعد الفيلسوف او بيبعد عن الشخص المتفلسف ده عن الحياه العمليه وعن الواقع، لانه طول الوقت بيقعد يفكر في حاجات مش واقعيه ومش عمليه وبيتامل. لكن ده مش حقيقي، لانه الفلسفه فعلا بتخلينا نبقى مبدعين اكتر في الحياه العمليه، والدليل على ده انه الفلاسفه كانوا بيفكروا دايما في مشاكل في المجتمع كانوا بيعرفوا يحلوها، ودي كانت حاجه مرتبطه دايما بالحياه العمليه ومرتبطه بالواقع. كمان انه الفلسفه مش بس بتقف هنا، لكن بتخلي دايما الانسان مش بس ياخد الحاجات بشكل سطحي كده، لكن هم دايما الفلاسفه بيدوروا على الحاجه العميقه اللي ورا ده، والاسباب اللي مش مباشره اللي باينه اللي ظاهره عند كل الناس، لكن بيوصلوا دايما لاسباب تانية ما حدش واخد باله منها. تعالوا نشوف مع بعض ايه الفرق بين الموقف الفلسفي ده عند الانسان العادي وعند الفيلسوف. هنبص على الفرق ده من 4 زوايا. اول حاجه نوع الحكمه. ايه نوع الحكمه اللي بيستخدمها الانسان العادي لما يفسر موقف، وايه نوع الحكمه اللي بيستخدمها الفيلسوف؟ الانسان العادي هنلاقي ان هو عنده حاجه اسمها الحكمه العمليه. اي حاجه بتحصل يبتدي يفكر بطريقه عمليه، انا استفيد من ده ازاي، انا ابتدي اكسب ازاي، اعمل ايه احسن طريقه للحاجه دي الطريقه العمليه الانسان العادي بيفكر بيها عشان يحل مشاكله هو في الحياه. بعكس الفيلسوف اللي عنده حكمه نظريه، اللي بيدور على الحاجات ويفسرها علشان يحل مشاكل المجتمع، وكمان مش بس مشاكله هو. تاني ناحيه هو لغه التعبير اللي كل واحد فيهم بيعبر بيها عن الحاجه اللي هو شايفها. الانسان العادي هنلاقيه بيعبر دايما بمصطلحات بسيطه ولغه بسيطه بيستخدمها الناس عادي طبيعيين، بيعبر عن الحاجه اللي هو شايفها باللغه البسيطه. لكن الفيلسوف بنلاقيه بيعبر بمصطلحات فلسفيه دقيقه اكتر او باينه اكتر، معناها ايه، محدده اكتر. اسلوب التعبير وده مختلف عن لغه التعبير، لانه قصده بيبقى مش الكلام نفسه المستخدم، لكن الطريقه اللي بيعبر بيها ويشرح بيها الفكره اللي هو وصل لها. هنلاقي الانسان العادي اسلوبه في التعبير بيكون مختصر، لانه دايما بيقول الحاجه اللي هو عايز يوصل لها في عباره واحده، ينفع يقول كل اللي هو عايزه في عباره واحده صغيره. لكن الفيلسوف بيكون دايما بيحلل وبيبص للحاجات وبيدور على الاسباب البعيده، فبيبتدي يشرح ويقول كلام كتير عشان يوضح الفكره بتاعته. اخر نقطه بينهم هي مدى الاتساق. يعني ايه الاتساق؟ يعني النظام والحاجات اللي في الافكار، الدقه والنظام في الافكار. هنلاقي الانسان العادي ممكن يكون بيوصل لافكار عكس بعض او ملهاش اي علاقه ببعض، بس هو يبتدي يقولها. لكن الفيلسوف بيكون عنده دايما منهجيه وتتابع في الافكار، انه لازم يبقى في مقدمات ونتيجه، فهو بيبتدي يقول انه حاجات ويترتب عليها حاجات تانية، انه الحاجات كلها مترابطه ببعض، مش بيقول حاجات عكس بعض ومش بيقول حاجات ملهاش اي علاقه ببعض. يمكن بنلاقي فعلا انه في فجوه او في فرق كبير بين الطريقه بتاعت الانسان العادي وطريقه الفيلسوف في ان هم يبصوا او يفسروا الموقف اللي بيحصل، لكن ده ممكن يقل مع الوقت لو الانسان العادي اتعلم من الفيلسوف شويه حاجات. ايه الحاجات دي؟ طيب 3 حاجات. اول حاجه ان هو يبتدي يتعلم منه المصطلحات الفلسفيه دي، بشرط ان هي تكون محدده وواضحه. يعني يبتدي يستخدم الفاظ مش بسيطه بتستخدمها الناس كلها، لكن الفاظ صعبه شويه في الفلسفه موجوده، بس تكون محدده ومتفقين عليها انه معناها كذا، ما يبقاش بيستخدم اي حاجه خالص. تاني حاجه ان هو يكون بيستخدم دقه في الافكار دي، وضوح في الافكار، وان الافكار دي تكون محدده. واخر حاجه ان هو يكون بيستخدم طريقه المنهجيه دي، ان هو مش بيقول اي حاجه مالهاش علاقه ببعض، لكن بيمشي بمقدمات ونتائج وحاجات دايما بتتبع حاجات تانية، اللي هي طريقه التبعيه في الفكره. وبكده يكونوا الفجوه دي ممكن تكون بتقل شويه. كده هناخد مع بعض اخر حاجه النهارده اللي هي خصائص الموقف الفلسفي. هما 8 حاجات. اول حاجه الدهشه، انه دايما الفيلسوف بيشوف كل حاجه بتحصل بطريقه جديده وبطريقه مختلفه، بتخليه عايز دايما يفهم ويفكر ويدور اكتر، فيبتدي فعلا هو يعمل كده. تاني حاجه هي فكره السؤال او التساؤل، انه الفلسفه دايما هي عباره عن اسئله، انه احنا موجودين هنا ليه، الكون ده اتوجد ازاي. كل الحاجات دي هي الفلسفه بتطرح دايما اسئله، مش بتجاوب على الاسئله بطريقه نهائيه او اخيره، لانه ده بينهي او بيموت الفلسفه. لكن هي دايما بتقول بس اراء ووجهات نظر، مش بتوصل لحاجه اخيره مؤكده زي العلم مثلا. تالت حاجه
هي فكره التروي او الصبر، انه الفيلسوف ده بيدور على حقيقه، وعلشان يبقى بيوصل لاقرب حاجه للحقيقه هو محتاج يكون بيستنى وبيصبر وبيدور كتير، ما يكونش مستعجل. رابع حاجه هي فكره البصيره، انه دايما عايز يدور على الحاجه الابعد، مش الحاجه الظاهره اللي الناس كلها واخده بالها منها، ظاهره مثلا معينه بتحصل فالناس كلها تعمل انه سببها سبب معين، لا هو عايز يشوف السبب الاصلي البعيد الكبير اللي ورا ده. خامس حاجه هي اليقظه، واليقظه دي معناها شويه حاجات، ان هو يكون عارف يميز بين الحاجه الظاهره والحاجه اللي وراها زي ما كنا بنقول، وان يكون عنده وعي بكل حاجه بتحصل في الموقف، وبالذات وعي بنفسه، مدرك نفسه ومدرك هو عايز ايه، بيفكر ازاي، وايه دوافعه واهتماماته، ويكون عارف يميز بين الحاجه الرئيسيه في الموقف والاساسيه والحاجات الفرعيه، وان هو يكون كمان عنده حسن توقع. يعني ايه؟ يعني مستني يشوف ايه ردود الافعال ناحيه موقفه، هو ايه وجهه نظر معينه وقدمها مستني عليها الناس سواء اللي هتقبلها او ترفضها، لكن هو مستني كل ده عشان يفهم فعلا الناس دي بتفكر ازاي. الحاجه اللي وراها هي حاجه هي اسمها الحوار والنقد، ان هو عايز يتناقش مع الناس ويقبل نقدهم، لان هو شايف انه عقول الناس كلها متساويه وعقله مساوي للناس اللي حواليه، فهو قادر ان هم يعلقوا على الفكره بتاعته او على موقفه او على رايه في حاجه معينه، سواء ان هم يقبلوها او يرفضوها، لان هو بيحترم عقلهم ده. وبعد كده هي فكره المصارحه، ان هو بيقول الحقيقه، وده مش بس لانه بيحترم عقول الناس، مش بس لو بيحترم حقهم ان هم يعرفوا، لكن هو كمان بيحترم فكره الحق، انه الحق ده مطلوب منه ان هو يعلنه طالما وصل للحقيقه ومحتاج يعلنها، لان ده واجب عليه. والنقطه الاخيره هي فكره ان الموقف الفلسفي ده لازم يكون نسقي او نسق، يعني في افكار معينه، في دقه وترتيب ونظام، مش مفكك متعارض مع بعض. تعالوا نراجع مع بعض الخصائص كده بسرعه. الخصائص دي هم 8: الدهشه والسؤال والتروي والصبر والبصيره واليقظه والحوار والنقد والمصارحه والنسق. وكده نكون اخذنا مع بعض النهارده ايه مفهوم الموقف الفلسفي، ايه الفرق بين الموقف الفلسفي ده عند الانسان العادي وعند الفيلسوف، واخر حاجه هي خصائص الموقف الفلسفي. استنونا مع بعض الفيديو الجاي هنكمل مع بعض بقيه الدرس.